جيت اليوم نهضر على واحد الاستاذ البنتوتي فتي عز عليه الفتيات. ايوا يا اختي ايوا يا خوتي شنقول لكم، ما فهمتش نقول لكم على هذاك الاستاذ. هذاك الاستاذ سبحان الله، يا سلام، عطاه الله عطاه الله. واخا تكون الحاجة في قندهار، في قندهار تكون تجي عنده بنت تقول لي استاذ بغيت بغيت شو بغيتي؟ بغيت غير قولي دابا نحضرها لك. شو بغيتي؟ بغيت استاذ كرسي. كرسي؟ ودي امك هاد الكرسي، انت اصلا ما تقراش، ما تقعد. كيفاش استاذ ما خدمتي التمارين؟ لا ما قلتيش نخدم. تقعد راك الكرسي، تفضلي. لا لا مرحبا. تجي عنده انت استاذ، خصك تعاود استاذ ثلاثة المرات ولا 10. استاذ استاذ استاذ، واش بغيتي انت تبقى ديما مصدعنا ولا شنو؟ استاذ كرسي، ايوا سير جيبو من القسم. استاذ راه قالوا لي خصك تمشي معايا، نمشي معاك، ما كنت وليا سير الله.